بسم الله ليكيب تباس راح هنا لي بين ديالها بون تليفون ما يباري بزاف وحاجه كتكون ما يباري بزاف راكم تعرفوا دير يخرجوا المشاكل. بون كي تكون تباس هكذا مقطعه اما رايحينها هادي تباس تاع الباف، تباس تاع الباف يعني يجي كارت من الفوق ومن بعد كيجي هذا ستانتاس باي باس من الكارت للباف. كي تقطع لكم لي بين ديالها راكم باش تخدموا فيل دو شانت، فيل دو شانت تدير البلاصه تلحمو تدير البلاصه اللي راك حديرها. من بعد دير تبولي الفيل دو شانت هذاك بالنقاط تبوليه دير دو تور كيما كتشوف هكذا هكذا. هذا الجرين ماسك ايفي، الجرين ماسك من شركة ميكانيك. هذا كيفاش نديرو شوية هنايا، ما ديرش من التيب ديريكت، دير هنايا وتفد بالكيردون، كل واحد طريقته يدبر راسو. ثم نشوفو هنايا كيفاش النتيجة، راكو تشوفو كيفاش النتيجة هكذا. علاش درت الجرين ماسك؟ باش نلصق الفيل دو شانت يلصق كيما كان لاصق مع الاول. وشنو دوكا لازم نروح نحطو في الالترافيولي، في الاشعه تحت البنفسجيه. هذه هي الاشعه تحت البنفسجيه نحطوه باش يلصق، باسكو هذاك الجرين ماسك ما يلصقش بالهواء ولا بالسخانه، يلصق بالضوء الاشعه تحت البنفسجيه. بسم الله اوب تخليه مده حوالي شحال دقيقه ولا 2 دقائق. انا بون باش تعرف ما فيهاش وقت اكزاكت تجبد وتشوف اسكو الجرين ماسك هذاك نشف ويبس مليح ولا لا. وبالك تلعب لك او من ذاك يبان لك يبس بصح كنت تكليك عليه يتبزع من الداخل، شغل ينشف غير من الفوق هكذا، شغل غير تكليك عليه يخرج لك من الكوتي مازال ما نشفش. كليك مليح شوف بلي نشف تمام يعني نشف مليح. هذا كاملين تاع فيولي وجبتها. راكو تشوفوا لي بول فاب هذوما، هذا هو الجيمين ماسك اللي درتو انا، ولا يابس جامد. راكو تشوفوا فيه لا جامد. زومين هو تشوف اصبر شو اوتو فوكس ها ولا جامد حبيبي. تشوفوا اتاكد من ذاك ويجمد لك من الفوق بصح الداخل ما هو جامد تعبز يخرج كيما هكذا. ها ما جمدش مليح. شوف علاش ما جمدش مليح، شوفوا ها يخرج. راك تشوف اياد هادي اللي ما نحبهاش. هنا حب يقول جمد غير من فوق وما جمدش من الداخل. هذه علاش باسكو درت الجرين ماسك درت طبقه خشينه، هو لازم ما ديش طبقه خشينه، لازم دير قيس شغل مسحه خفيفه برك. مالا كي يطبطق هكذا نعاودو نكسروه نعاودو له هكذا. هذا تنكسرو الدوزيام. شفت كيفاش؟ هذا هو الخطا اللي تقدر. انا ما نديرلكمش فيديو نخليه لكم زعما انا برو وكذا، نوريكم الاخطاء باش ما توقعوش فيها. راك شو رياض انا عاود طبطقتهم نعاود ندخلهم في الالترافيولي. طيب هكذا نعاود ندخلوه في الالترافيولي ونخليوه يجمد. هيا كيما راكو تشوفوا زوميو ستوب خربشة متخربشة هكذا. بون ماش تبان مليح، دوك نديركم بالميتريكس تفهموا. وهذه هي النتيجة. بون ما يهمكش الشكل بون هي من الأحسن أن يكون الشكل جيد، لكن أنا لإعطاء الفكرة خدمتها بزربة يعني بسرعة. هنا أنا ناخذ قياسات هنا، هذه تلحق وهذه تلحق، يعني هذا السن مع هذا السن وهذا السن مع هذا السن، ونتأكد بلي مكاش تلامس. نقيس هذا مع زوج والو وهذا زوج والو. هنا يتسنى لكم طريقة صحيحة لعمل جامب بطريقة احترافية، لكن الطريقة على عجالة يعني توضيح الفيديو ديتكم عليه. من الأحسن أن طبقة الجرين ماسك ما ديروهاش خشينة، ديروها رقيقة لكي يسهل عليك تقشيرها باش تجي تقشرها تجيك سهلة. والكابل في الدوشان كما تشوفوني داير بطريقة بشعة، لأنني لم أتقن العمل وليس هدفي هو إتقان العمل، بل هو كل فيديو ديالي ملمح لإعطاء الفكرة للمبتدئين. إلى هنا تقبلوا مروري وقس على ذلك في كل بريج أو الجسور أو الشانت اللي تحب ديرهم هذه الطريقة، سواء تحت الأي سي سواء في الوصلات هذه اللي تراس. الله ويرضاه، ربي يوفقكم. السلام عليكم.